اهلا وسهلا بكم في قناتي هنور ارت. النهارده هنكمل الجزء الثاني من عمل الشنطة وتقسيمة الشنطة مع غرزة الهرم الرباعي. هقولك على طريقة سهلة وتركية تستعمليها في تقسيم اي بلاستيك بتستعمليه. برسم الاول مستطيل وهبدأ اقول ارقام افتراضية، مش دي الارقام اللي انا هتكلم عليها في الشنطة. بعد ما رسمت المستطيل احدد الرقم 1 2 3 4 واحط العلامة، واجي من الناحية التانية اعد 1 2 3 4 واحط علامة. من نفس العلامة اللي انا حددت منها هبدأ بيها 1، العلامة دي 2 3 4 واحط العلامة. من الناحية التانية اعد من عند العلامة 1 2 3 4 واحط العلامة. اجي الناحية التانية اعد من عند العلامة 1 2 3 4 واحط العلامة، ومن الناحية التانية اعد 1 2 3 4 واحط العلامة. لاحظي ان انا بحدد من اتجاهين، مرة في الاتجاه اليمين وبعدين الشمال، بعد كده من الشمال ثم اليمين، وهكذا بمشي في اتجاهين عكس بعض، مش بقسم في اتجاه واحد. لان المشكلة الشائعة اللي بتحصل لما بتقسمي في اتجاه واحد ان بيتبقى معاكي صف واحد من المربعات مش عارفة توديه فين. دلوقتي انا اتبقى معايا في النص، مثلا هفترض رقم افتراضي اتبقى معايا 6 مربعات او 5 او 3 ايا يكن. الخط اللي في النص ده انا هعمل عليه غرز مختلفة. طيب التقسيمة دي مناسبة لإيه؟ التقسيمة دي مناسبة لو هتعملي غرز مربعات أو حتى غرز مائلة ومحتارة في صف زيادة عندك مش عارفة توديه فين، اعملي التقسيمة دي. المربع اللي هيتبقى معاكي زيادة أو المربعات اللي هتتبقى زيادة في النص اعمليها غرز مختلفة، غرز مائلة، غرز مائلة مستطيلة أو أي شكل من الغرز. ومهم قوي إنك تكوني عارفة فين نص البلاستيك بالظبط من بداية الشغل. ده بيساعدني كمان في الجوانب، لما أجي اعمل غرز الجوانب الاقي نفسي وصلت للنص، خلاص بقفل الغرز ومن الناحية التانية بقفلها، بتدي شكل جميل جدا. واحيانا ممكن تعملي تقسيمة ما تحتاجيش تعملي غرز فواصل في النص. مقاس الشبكة اللي هستعملها النهاردة في الموديل هو مقاس 50 سنتيمتر، ده الطول، وعرض الشنطة عامة هيكون 27 سنتيمتر، وطرف الشنطة الجزء اللي هيقفل هيكون 25 سنتيمتر. عرض الشنطة بالجوانب 53 سنتيمتر، وده أكبر شبك بلاستيك موجود في السوق حاليا. لو فاكرين اتكلمت عنه قبل كده وقلت إن أنا هشرحه معاكم. خط المستطيل بحدده منين؟ بحدده من الجنب وبنزل بخط لغاية لما أوصل لطرف البلاستيك. وصلت لطرف البلاستيك هحدد هنا أو هسيب 3 مربعات، 1 2 3، وأبدأ أرسم خط عرض للمستطيل. شايفين الجزء ده هنا هيقفل عنده المستطيل. هاجي من الناحية التانية أكرر نفس الخطوة، أرسم خط المستطيل من الجوانب من الجزء ده. شايفين من أول هنا أنا عايزة مربعات هتكمل معايا على طول الشنطة، فحدد من هنا خط المستطيل وأكمل بيه لغاية طرف البلاستيك. بعد ما وصلت لتالت صف عندي هبدأ ان انا اقفل المستطيل وارسم خط العرض للمستطيل. ده هنا زاوية المستطيل اللي هتقفل عندها الغرز. انا كنت دخلت خطين في بعض وده بالغلط، بس يعني صلحته تاني وكملت نفس الخط. من الناحية التانية هسيب المستطيل مفتوح، مش هقفله دلوقتي، بكمل بس هنا لغاية فوق خطين المستطيل، والمستطيل دوت هيكون ناقص ضلع مش بحدده دلوقتي. حددت العلامات وابدأ اعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. هقف هنا عند العلامة. من الناحية التانية 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. من أول علامة الحمراء أعد 7 مربعات، 1 2 3 4 5 6 7.
من الناحية التانية من عند العلامة اللي لونها لبني، 1 2 3 4 5 6 7. ايه اللي اتبقى في النص؟ نعد كده مع بعض من أول العلامة، 1 2 3 4 5 6. ده كده نص البلاستيك بالظبط، 6 مربعات أو 6 فراغات. نبدأ بقى عندي في النص هعمل غرزة مائلة على شكل مستطيل. الغرزة ديت خدي بالك ببدأ من أول صف العلامة، بس هطلع فوق الخط اللي أنا حددته بمربع واحد بس، وأبدأ أعمل غرز مائلة. الغرز المائلة دي هتديني شكل مستطيل. أبدأ أشتغل أسحب الخيط من مربعين وبعدين 3 مربعات، وبعدين أسحب الخيط بين 4 مربعات، كلها طبعا مربعات مائلة، وبكمل لغاية لما أوصل للعلامة اللي لونها لبني. هرتفع 5 مربعات، 1 2 3 4 5. عند 5 هبدأ أقفل المستطيل وأدخل طرف الخيط وأسحبه من الفراغ اللي فيه العلامة، الفراغ اللي فيه صف العلامة. شايفين؟ هيقفل بقى الغرز المائلة عند الصف ده، الصف اللي فيه العلامة. أبدأ أقفل المستطيل، والمستطيل دوت بالنسبة لي هو غرزة فاصلة بتفصل جوانب الشنطة من الناحيتين، وهو بيكون في نص البلاستيك بالظبط بالطول. ده شكل الغرزة الفاصلة اللي هتفصل بين المربعات. طيب خدي بالك بقى ان هي هنا بادئة عند العلامة وانتهت عند العلامة، عند صف العلامة طبعا، وانتهت عند صف العلامة من الناحية التانية. كنت حددت هنا 7 مربعات، هحدد من فوق برضو 7 مربعات. هعد هنا 1 2 3 4 5 6 7 واقفل واحدد هنا علامة. مش هحتاج بعد كده ان انا احط علامات بالطول، بس هي بالنسبة لي بتبقى يعني خطوة كده توضيحية لما اشتغل الغرز. عملت غرز الهرم الرباعي على 17 مربع حسب ما انا قسمتها، وانا اتكلمت قبل كده قلت لك اختاري رقم فردي 13 او 15 او 17 وهكذا. وعملت غرز في النص فواصل. هبدأ دلوقتي بقى عند الفراغ دوت او في الجزء دوت هعمل غرز مائلة. الغرز المائلة هتكون من الناحيتين على نفس عدد المربعات اللي أنا حددته في العلامات. بسحب الخيط على مربعين وبعدين 3 وبعدين 4 لغاية لما بوصل للعلامة بتاعتي أو بوصل لغرزة المربع الكبيرة وبقفل السطر. وصلت لنهاية السطر، ولو تفتكري قلتلك في البداية لازم تكوني بتقدري تحددي طرف الخيط علشان البلاستيك ما يتقطعش. زي ما احنا شايفين دلوقتي دخلت الخيط في مربع داخل فيه خيطين من غرزة الهرم، فدخلت يعني 3 خيوط دخلوا في مربع واحد. بكمل الغرز المائلة لغاية لما أوصل لقاعدة الشنطة.
بالنسبة للغرز اللي أنا عملتها في النص، غرز الفواصل، كل مستطيل من الغرز بيكون عكس اتجاه المستطيل اللي قبليه زي ما احنا هنشوف دلوقتي. أنا برتفع 5 مربعات، 1 من أول هنا شايفة من النص، 2 3 4 5، وأقفل المستطيل عند السطر ده. أبدأ دلوقتي أركب الحلقة المعدنية في جوانب البلاستيك، بحدد لها مكان وبسحب الخيط والفه حوالين الحلقة المعدن. طرف الخيط بمسكه بإيدي من الناحية التانية وبيدخل بين الغرز زي ما احنا شايفين دلوقتي. ده طرف الخيط بيدخل جوه الغرز وبسحب الخيط. بكرر ربط الحلقة المعدنية حسب الحلقة المتوفرة معاكي. ممكن في حلقة بتكون عريضة بتحتاج عدد أكبر من الغرز، وفي حلقة بتكون صغيرة، فده بيكون حسب المتوفر معاكي. هبدأ أعمل غرز مائلة جوه شكل مستطيل. ببعد عن الزوايا، يعني وأنا بشتغل الغرز المائلة بكون بعيدة عن الزوايا وبعيدة عن المربعات اللي هي غير مستوية. فبعمل دلوقتي غرز مائلة على شكل مستطيل. ما حبيتش ارسم ده بالقلم علشان اللون الاسود هيلون الخيط معايا وهيخلي شكله مش حلو، فده هيوضح وانا بشتغل. هتلاحظوا ان انا بشتغل في غرز على شكل مستطيل، هي غرز مائلة يعني جوه مستطيل. لما وصلت الغرز الربط هكمل الغرز المائلة عندي وهتنتهي جوه غرز الربط. المربع اللي دخل فيه غرزة الربط بدخل فيه طرف الخيط مرة تانية بحذر واسحب الخيط.
بكمل الغرز المائلة، وزي ما احنا شايفين ان انا بدخلها هنا جوه غرز الربط من الناحية التانية، وده برضو علشان يقفل البلاستيك. لاحظي بقى هنا ان انا بشتغل في الصف ده وعملت شكل مستطيل او حددت شكل مستطيل بشتغل جواه الغرز، وبكمل الغرز المائلة حوالين الحلقة المعدن، بحيث ان هي بتنتهي عند الحلقة المعدنية لما بتكون قريبة منها. انتهيت من عمل الغرز حوالين الحلقة المعدنية. هبدأ أكمل الغرز بشكل طبيعي وأعملها غرز مائلة جوه مستطيل، وبكمل الغرز ديت لغاية نهاية الصف. كده أنا وصلت للغرز اللي أنا عملتها في النص، غرز الفواصل أو الغرز المستطيلة. بقفل عندها صف الغرز المائلة بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. بدخل طرف الخيط في نهاية مربعات الغرز الموجودة في المنتصف، وبسحب الخيط وبفرده. بكده يكون انتهى الجزء الثاني. شكرا على المشاهدة، تابعوني في الجزء الثالث.